أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأطهر المرسلين، شفيع المذنبين وحبيب رب العالمين، محمد صلاة ربي وسلام عليه وعلى أهله وأصحابه الطيبين. اللهم إني أعوذ بك من جار السوء، ومن زوج يشيبني قبل المشيب، ومن ولد يكون علي ربا، ومن مال يكون علي عذابا، ومن خليل ماكر عينه تراني وقلبه يرعاني، إن رأي حسنة دفنها، وإذا رأى سيئة أذاعها. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمبركس تملسنا اتيا حلقاتنا نمبر 16 الدورة التأهيلية للحياة الزوجية نقبرينا لهم معلت مالتيو لحلفي 15 بارت 15 ودينا أبعد ماني كاب اتيا ليلة العرس أدفايس نيرا مالتيو حياناتك بحرام أي تجمر تبل بدحريقة فرست نقطة سقع شدشتي نقطعتات غيرنا مالتيو انتاي كقبر كم دلو خميكون كم دلو أفتا ليلة العرس تزعريبنا مالتيو حجي لما وطر 16 آني نبال حجي زيوم كلتي أحوات زياتهم يعني 70 كوينهم أب جزءهم حدش حياة الزوجية أتيوم غلو سلازي انتا ايوتي واجبات نايت سبعي وانتا ايوتي واجبات نايزاق والنستيتي أبزي أجزا كم يكون كم دلو كنري إنا أبزي جزيزي انتاي بلزي شيخنا مالتيو دليه بجكا رسول عليه الصلاة والسلام تي complete example ويكاني مثل أعلى أبزي كيس ناي مرعى أبزي نجر ناي مرعى خون دخا على سب هيرخبكن يبل مالتيو سلازي أبزي لو معلتي إن شاء الله رسول عليه الصلاة والسلام كم سبعي متن كم دتمرعو سبعي كنريኦም ኢና ኣብ ገዝኦም እንታይ ይገብሩ ነይሮም as زوجان as a husband ማለት እዩ እንታይ እዩ እቲ ንሕና ብኦም ናቶም ፉትስተፕ እንዳተኸተልና ክንከይድ ተኾይናሲ እንታይ ዓይነት ላይፍ እዩ ነይርዎም ኣብ ሂወቶም ኣብ ገዝኦም ክንርኢ ኢና ከም ዝበልክዎ እቲ ኮምፕሊት ዝኾነ ጠባያት ወይ ከዓ ካራክተር ኣብ ናይ ወዲ ሰብ ሓያ ናይ ወዲ ሰብ ኣብ ናይ ወዲ ሰብ ሂስትሪ ወዲ ሰብ ካብ ዝፍጠር ማለት እዩ እቲ ዝበለፀ ፅቡቕ ወኢዚ ዝኾነ ካራክተር ዝነበረ ወይ ከዓ ኣልጠፋሃ أخلاق الرسول ترى نيرو مالتيو تزبلتي فطرة ناي رسول عليه الصلاة والسلام نيرو مالتيو حجي لو معلتي بأركس كاب رسول عليه الصلاة والسلام إذن وسيدنا إن شاء الله أبقزو وتينا أبقزو آتينا اقتداء ناي رسول عليه الصلاة والسلام هو تختلنا خن كيدينا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة يبل أب قرآن دماني كاب 4 نلعلي دخون آية تطلب من المسلمين أن يطيع رسول الله كاب 4 نلعلي دخون آية دما أب قرآن منشن تجرو انتين مقبر
يعني الرسول عليه الصلاة والسلام طاعة جرنا خنكيد كم دلنا نعو نخنكتل كم دلنا خمتي رسول عليه الصلاة والسلام دولوا كل أمة يدخلون الجنة إلا من أبى فقالوا يا رسول الله ومن يأبى قال من أطاعني دخل جنة ومن عصاني فقد أبى ኣብዚ ግዜ እዚ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም እንታይ ኢሎም ኩሉ እማናተይ እኳ ጀና ክኣትዉ እዮም ብጀካ እቲኦም ዳኣበዩ እቲኦም ኣስሓብ ረሱል እንታይ ኢሎም መን ከእዩ ዳኣቢ ያ ረሱለላህ ኢሎም ሓቲቶም ረሱል ድማ ቃል መን ኣጣዓኒ ንዓይ ተኸቲሉ ድኸደ ጀና ክኣቲ እዩ ንዓይ ዓስዩ ዝኸደ ድማኒ ኣብዩ ማለት እዩ ኢሎም መሊሶም لو درستم الكمال البشري عقلا وخلقا وفكرا لوجدتموه في رسول الله عليه الصلاة والسلام انت دعا ناي ودسب كومبليت أخلاق عقله وأتحساسبه داد أنا زخلو كم تمرتي جيركم درس توسدو تخينكم كل زيتات أب رسول عليه الصلاة والسلام مرحبكم ونيركم لقد ذهبت إلى حديثه الشريف أبحث عنه زوجا واستأذنت وتعالوا نستأذن معا بعدنا لبعد لندخل إلى بيته لنشاهده وهو الزوج كيف يتعامل مع زوجته يبل مالتي نعو كلهنا أبتيناتو حديث كيدا أني دليه رسول عليه الصلاة والسلام كزوج كمي كلهنا خينا نستأذن موني دحريو انتاي عينت معاملة نيرو أبغزو نرأيو يبل مالتي إذا نعنا example كون موني كمي جيرنا إذن رسول سرحت أب نفسنا نوعلو كمتي نسو معاملة مستندك نسيو ناتو زنبارو كمي جرنا نحنا أب قبري نوعلو مع أهلي بيتنا إبل مالتيو وجدت رسول الله في بيته وهو الزوج يتحلى بعشر الصفات يعني الرسول عليه الصلاة والسلام أبغزوه مساعته رخيبيو كميلو وهو الزوج سبعي يتحالى بعشر الصفات يتحلى بعشر الصفات يعني زين عسرت نقرات زي أتنسي أبقو رخيبيو بزيان تقبقو رخيبيو يبل سلازي خبزو أتقلنا تيان عشر الصفات كنا أربان كنجمرينا description ناي رسول عليه الصلاة والسلام عسرتين كنا أربان كنجمرينا إن شاء الله نتانا مجمريا رسول عليه الصلاة والسلام كان يحب زوجته ويخبرها إنه يحبها يعني أبزق زيزي رسول عليه الصلاة والسلام نسبيتم يفتوني روم قمت رايدي كوانا خماني أنا يفتوكي إلوم يزاربواني روم example لما قد محجي لقالتنا مالتيو أمير ابن عاص عمر ابن عاص قبرو مالتيو قال أي قبض متقامو جزي متان كوسدلنا أبو قالنا جنرالي حدا جزي مهمة هي بما رسول عليه الصلاة والسلام كاب عمر أبو بكر خالوت دي حاريوم مهمة ناي وجهي بما خيدو متيو أبز جزي عامر ابن عاص فليد بالي الرأي كاب رسول عليه الصلاة والسلام أبلع ليو خمدلو ترديو كم عينت كوينو ترأيو مالتيو سو متيو نمن تفتو إلو حتيتو كاب زقول لسب نمن تفتو إلو حتيتو سقاب رسول عليه الصلاة والسلام ملسناتهم عايشة نيرا مالتيو أبز جزيزي عايشة إذا خبر زي بدحري آيد الزرب دلونا بأمس بتحسي انت عينت سمعت تسمعوا يقون
ካብዚ ኩሉ ሰብ ዘሎ ዓይሻ ክመርፁ ከለዉ ረሱል ሰበይቶም ማለት እዩ። ኦፍ ኮርስ ዓይሻ እንታይ ዓይነት ስምዒት ክስምዓ እዩ ወንታይ ክትገብር እያ እንታይ ዓይነት ሙዓመላ ምስ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ክትዓምሎም እያ ነዚ ነገር እዚ ክትሰምዕ ኮላ። ካልአይቲ ድማኒ ሓደ ግዜ ኣንስቲ ናይ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ቅንኢ ተሰሚዕወን ኩለን ካብ ዓይሻ ማለት እዩ ቅንኢ ተሰሚዕወን እንታይ ገይረን ንፋጥማ ፀዊዐን ፋጥማ ማለት ቢንት ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ፀዊዐን ኢለና ኺዲ ነቦኺ ተዛረብዮ ብዛዕባ እዚኣ ጓል አቡ ቁሓፋ ማለት ዓይሻ ማለት እያ አቡ ቁሓፋ አቡበከር ማለት እዩ ጓሎም ድማ ዓይሻ ማለት እያ ንዓ ስለ ብወገን ቅንኢ ስለተሰምዐን ንዕነቦኺ ከይድ ክተዛረበልና ኢለና ዓይሻ ፋጥማ ከዓ ኸይዳ ንረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ንስትኻሲ ሰዲደናኒ ብዛዕባ ዓይሻ ንክዛረብ ኢላ ምስ ተዛረበቶም ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ጠሚቶማ ኢሎማ ያ ፋጢማ አለስቲ ትሕቢነ ማ ኡሕብ ያዕኒ ፋጢማ ኢሎማ እቲ ኣነ ድፈትዎ ነገርሲ ኣይትፈትውን ዲኺ ኢሎማ ቃለት በላ ያ ረሱለላህ በል ይፈቱ እምበር ኢላ ማለት መሊሳ ፈቃለ ፈአሕቢሃ ፈኢነሃ ሓቢበቱ አቢኪ ኢሎም መሊሶምላ ስለዚ ንዓይሻ ድማ ንፍተውያ ምክንያቱ ሓቢበት ናይ ኣቦኺ ስለ ዝኾነት ኢሎም መሊሶምላ ሶ ኢማጅን ዓይሻ ዳ ዓይነት ስምዒት ስምዓ ማለት እዩ ክስጋዕ ክንዲዚ ብረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ዝተፈትወት ነገር ሰበይቲ ንክትከውን ስለዚ አልሓያት ዘውጅያ ኣብ እስልምና ሓያቱ መወዳ ወረሕማ ወዊኣም ለይሰት ሓያት ልሕቁቅ ወዋጅባት ከኣነና ፊ ቁሱሪን ዓድልይን ይብል ማለት እዩ ሸኽና እዚ ሓያት ዘውጅያ ኣብ እስልምና ሓያ መወዳ ፍቕሪ ራሕማ ዘለዎ ወስኒት ዘለዎ እዩ እንታይ ደኣኒ ሓያ ናይ ሕቁቀይ ወይ ከዓ ሕቁቅካ ወዋጅባተይ ወዋጅብካ ኢልካ ናይ ምፍልላይ ኣይኮነን እዚ ድማ ሕቁቅ ናተይ ዋጅባት ናተይ ኢልካ ትዛረበሉ ድማ ከኢነክ ኣብ ቀስሪ ቁሱሪን ያዕኒ ናይ ቤት ፍርዲ ኬትካ ትገብሮ ዘረባታት እዩ ኣብ ገዛኻ ከምኡ ክህሉ የብሉን الحقوق والواجبات تعرف في القضاة أمام القضاء ومرافعات القضاء يعني أبيت فردي كونكا تسمعوا زرباتات ناتي حقوق ناتي واجبات إلكا تزاربو زربا أما أبقى خاجن في البيت يعني أبقى زخا مالتيو قائمة على المودة على الرحمة على التسامح بل الحب على أن أتنازل من شيء مما أملك لزوجتي وهي أن تتنازل من شيء مما يحق لها لي يبل مالتيو بل اتفقري كبهال كلوسي كل جزء تنازل كجبر كله وأنا سبعي مالتيو كابتي فتوى نجر كابتي زلن نجر تنازل جبر كله صادماني بأي وجن ماني كابتي حق من حقوق ناتا دلواد ماني تنازل كجبر لي إن كلا حتى يسير هذا المركب ويسير هذا البيت سيرا عفيفا يبل مالتيو زي مركب زي قتلون خيد عبد الله نخبتصح وزي جزاء زي دماني عفاف دلو جزاء خوينو بتربن رسول دبالو نخقصل بل كان يدعو أمام الناس ويقول الحمد لله الذي رزقني حب عائشة بالرسول عليه الصلاة والسلام تايبلو نيرم ኣብ ቅድሚ ኩሉ ሰብ ተኣኪቡን ከሎ ሰብ
الحمد لله الذي رزقني حب عائشة يعني عائشة فقري رب دهبني إلهم يمسجونوا نيرهم باركس نحنا نفسنا نحكى أبيلنا بزبوتازي كابزبوتازي أبيلنا سبأي أبيلخا وسبيتي أبيلخي نفسنا نحتات كلاتنا وأنا نمبر نيرة مالتي خلقيت دماني كان زوجا يلاطف زوجته ويمازحها وهذا خلق الإنسان المؤمن عن رسول عليه الصلاة والسلام سبيتهم بيتصاوتوا جوك يقبروا يعلولوا نيرهم زي عينة زي يدماني ما حدا أسلامي خلق كخون دلو المؤمن مع أهل بيته مس أنستخا ومس دقخا مزغنا يكون سبب كذا خدلو كم عينة معاملة خلوكا إيرالو قال النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن كالجمل الأنيس أينما قيد قاد يعني رسول الله يقول مالتهم إتو مؤمنك كم حنتي جمل إيو طبعا إنتي جمل كل جزء عبد وسط كايو إيو زخيد كم ددال خايو إيو دخون يبلو مالتي أينما قيد قاد يعني عبد ددال خايو كتوستو يسعبك مسخاي خيد مالتي لا ينبغي لزوج أن يدخل بيته وزيرا ويخرج أميرا يعني حدا سبعي سلرخاني أبغزو خاتم كله كم وزير كات يبلون كوتسو كله ما خم أمير كوتس يبلون maybe يبل مالتيو أبدك وزير كتكون تخيل أمير كتكون تخيل مهندس كتكون تخيل دكتور كتكون تخيل أو عالم يعني أبدقيو وزني دلو سب كتكون تخيلي لكن أبقزاها جن زوج مقانكا أيترس أبزق زيزي سبيتي نعخات تصبي أبقزاهم دلا أيترس ختتصاوت تدلي وجوك تكبر مساحات تدلي وختسحق تدلي سلازي أبقزاها you have to be يعني جوك እንዳገበርካ ጸወታ እንዳገበርካ እቲ ፍቕሪ ናትካ ክትርኢ ከም ደለካ يعني ፈቱ ገዝኡ ዝፈቱ ሰብኣይ ክትከውን ከም ደለካ طبعا ከምቲ ሓዲስ ናይ ረሱል عليه الصلاة والسلام ደሎ ኩላና ንፈልጦ ኣብ ግዜ ናይ ረሱል ኣብ ዝኾነ ይኹን ቦታ ክኸዱ ከለዉ ረሱል ዕጫ የውድቑ ነይሮም መንያ ሓንቲ ካብተን ኣንስቶም ንሶም ትኸይድ ስለዚ ኣብዛ ግዜ እዚኣ ዕጫ ናይ ዓይሻ በፂሓታ ማለት እዩ እንዳኸዱ ከለዉ ኣብ መንገዲ ምስቶም ሰሓባ ማለት እዩ እንዳኸዱ ከለዉ ረሱል ኢሎሞም ኪዱ በሉ ናተይ ዓርኽተይ ኪዱ ስኻትኩም ኣቐድም ኣቢልኩም ኣርሕቕ ኣቢልኩም ቅድሜና ኺዱ ኢሎሞም ሓራይሎም እሳቶም ሓሊፎም ማለት እዩ ኣብዚ ግዜ እዚ ንዓይሻ እንታይ ኢሎማ ዓይሻ ምሳይ ዶ ትቀዳደሚ ኢሎም ሓቲቶማ ሳኻ ሓራይላ ኣብዚ ግዜ እዚ ረሱል ዳኣክል عليه الصلاة والسلام ኣብ ደገ ምስ ዓይሻ ክትፃወት እንከሎ ረሱል እዚ ረሱል እዚ يعني ጅብሪል ምስ ክወርድ እንከሎ ኩሉ ግዜ ሃንደበት ኣትዎም ነይሩ እንታይ ደኣኒ ፐርሚሽን ይወስድ እዝኒ ዝበሃል ነይሩ እዝኒ ይወስድ ካብ ረሱል عليه الصلاة والسلام ንኽኣትወሎም ኣብዚ ግዜ ግን رأيهم رسول عليه الصلاة والسلام مع زخل خبرة كلهم كبر بالتفتو سبعي كلو مس أنستم جن انت عين التنازل يقبرون يروم مالتيو سلازي أبز جزيزي تسابقهم مالتيو تقداديم مالتيو عايشة نشتي سلاز نبرت نفسها نشتي نيرو قديماتهم مالتيو دحريو قديمة كايلاتو رسولكم إلاتو مالتيو قربت الله رسول رجود إلهم سلاز نبرو خبأ بزح عمتات عبي سلاز نبرو قديماتهم مالتيو كالك زيخ أني نفس المسابقة غيرهم أبز جزيزي عايشة قربت الله نفسها حفيسو سلاز نبري رسول عليه الصلاة والسلام قديمهم مالتيو وكنت تبل مالتيو وكنت أحمل اللحم يعني قربت الله روجي سلاز نبركو
رسول عليه الصلاة والسلام قدمومني فقال يا عائش هذه بتلك إلومني إزياء حجي أن قدمك لكو معري تقبرنا إلوم جوك جيروم تبعي مالتي وعائشة حتيتا مالتيو انت عين السب نيرو رسول أبقزو دبل حتو انتاي بل كان في بيته أفكه الناس يعني جوك دقبر دسحق اسمايل دقبر سب نسو نيرو دبل مالتي كان ضحكا وبساما يحب السرور ويحب أن يدخل سرورا على بيته يعني تتصاوتا هي سحق هاي اسمايل دقبر سبي نيرو نبقزو دماني فقرن سحقن سلامن كأتو دفتو دنبري سبيو إلى تزاريبا 10 دقيق 58 ملئة إن شاء الله تسالسيتي كمل سوكم يزين كلتا نقطة ودينا لنا سالسيتي كمل سي جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تميسكم باري قصر سالسة دماني كابتي كاركتر ناي رسول طبيعة ناي رسولنا نزارب دلنا رسول عليه الصلاة والسلام كان يعين زوجته ويقوم في رعاية عياله يعني أبزق زيزي رسول سرح نايقزا سنسلم كوينهم يقبروا نيرهم ورعاية نايدق أمكا نيروم نتاسبيتهم يحقزوا نيرهم وتي أبزي بالمالتي وتي سبعي عبيد بلي أب عمري السيو نقال نستيتي نسبيتو بسرح جزا لحجزا مهما يكون السيو زحجز اتيوم نعشتو عصبت نعشتو تمرعوجن نبينهم ايزوليت نفسهم جيروم رحيقهم كابتي جزا سرح جزا رحيقهم أول حنتي حجز دي قربو نساتهم يوم يبل مالتيو عائشة مستحتتت انتاي يقبر نيرو أبقزاز بالحطو مستحتتت إلى أبقزو ندقو إكاناخن نيرو أنستو يحقز نيرو ناتو دخاني يخون نجر كم سعني دمثلا تدعى تبالاشيو سعنو يعري نيرو وكدان لحرت قديدو نتخدان يسفي نيرو تبل دخاني يخون نجر أفتقزا حصرت مزهلو نسو بعلو يملو نيرو بدحريقو فإذا حضرت الصلاة انطلق إليها أبز جزيزي وان جزي مزبط صح خلاص كل نجر قديفو أب صلاة خير نيرو زعاء وزر سلسة نيرا رابعية دما كان وفيا مع زوجته والوفاء خلق الكرامي بالمالتيو رسول عليه الصلاة والسلام ما وفي نيرم سنستم زي وفاء زدماني ناي حدا سب كريم مخانو درئي كان يخلق نتعشمئيو ملكتيو وأصحاب دين الإسلام أن يكونوا أوفياء يعني أسلامنا دبلو سبات انتدعلو يقوينهم دماني أوفياء كوني دلوهم وليس من صفة الإنسان المسلم القدر يعني حدث بحسا وخون يبلون سراء وخون يبلون كتألم يبلون بل إن صفات المنافق إنه قدار يعني حدث منافق مزخون رأيو تلمت دلو مالتي قدر دلو حما سرحت لسرح مالتي وينسبوا لكل قادر لواء يوم القيامة يقول أو يكتب عليه هذه قدرة فلان ابن فلان أب يوم القيامة نزي حما سرحت تألمتي دخانو سبات حما سرحت تقبرو حدا نجر يتصحف اللهم مالتيو
እንታይ በሃል ሽዑኡ እዚ ቀድሪ እዚ ፕሮሚስ ምጥላም እዚ ሕማቅ ስራሕ እዚ ንመን እዩ ንፉላን ኢብን ፉላን ናይ ፉላን ኢብን ፉላን እዩ ድብል ፅሑፍ ይቀርበሎም መዓስ እዚ ኣብ يوم القيامة أما أتي مؤمن جن فهو إنسان وفي وزوج صالح هو الوفي مع زوجته أبتي أسلامي دعي أسلامي جن السو أتي وفي دخان سبيو وأتي وفي دخان سبعي دماني مسبيتو وفي كون انكل يو ليس ذلك زوج الذي يأكل جهود زوجته حتى إذا مردت تركها في مردها حتى إذا تعبت أصيبت بداء تركها في سرير المرض وانصرف مشغولا عنها حتى إذا بلغت من العمر عتيا وشيب رأسها تركها محجورة في دار أو أرسلها إلى دار أهلها يبل مالتيو زي سبزي وفي ديكونا سبدماني ناي قوالن السيتي زخلو جهد تقبرو دنبرت مسؤو نعوء دمسيسو نعو رسيعو انت حممت يدر بها مالتيو بنفسها بعلا تفلت يبل مالتيو انت تعبد دماني أب عراتا ذربيوا يخيد سروحو خالق سروحو يقبر بيزي يخون مالتيو زي بقى بيزي يخون مالتيو ودحراي دماني ارغان مزرك بعد دماني عمري مزقدام دماني رأسا جوغرا كله صعدا مستغيرة دماني يقدفا أب غزا انت دا غزا لو تخوينو أب غزا يقدفا ويكاني عند أبوها يلقى مالتيو سلازي إزي صفات ناي حادي وفي سبعي أيكونن النبي كان زوجا وفيا يعني الرسول عليه الصلاة والسلام وفاء دنبارو سبئيو أبدو خانه يكون بوتا خيتكا وفاء بحال نجر متحف ويدخون يكون نجر كتنبب انتو خينكا اتي دل عليه وفاء دنبارو سب رسول عليه الصلاة والسلام كينو ترخبو مالتيو حتى خديجة مسموتت يعني كل جزي بدحري موتا كل جزي قبل بوم نيرا كل جزي كاب مذكر يوعلو أين بارون مخنياتو خديجة يا اتعام جماريا والان ستيتي بنفسان بغنزبان مسؤم تطو دبالت حتى توحي خوردو من كله من نيرا مسؤم نساء نيرا كمزبلنايو بنفسان بغنزبان بكله دنبارا نبرت مس رسول عليه الصلاة والسلام تطو دبالت نساء بكله دعوة خبرون كله نساء نيرا مالتيو ودعوة مسكبرو دما مجمريا ريسبوند تغبري سب انت دعالو تخوينو دما نساء نيرا مالتيو أبسل منا دعاتوت نساء مجمريا نيرا مالتيو تحريقو لدرجة يعني مسموتت مالتيو رسول عليه الصلاة والسلام نزع عمت زياء عمل حزني إلهم تصويعهم مع مغنياتو تزغفئ حزن لتصمعهم خديجة مسموتت لازنبارو مسقاب حجي نحنا بقو نفلت مالتيو عمل حزن لبهال كم نبري سقا حجي نحنا خماني بقو نزاربالو دحريقو عائشة تمرعيهم مالتيو كابتم حانتي دحريناي خديجة مسموتة تمرعوة عائشة نيرا مالتيو سلاز الرسول عليه الصلاة والسلام ني خديجة كيرسعوا
حتى زين كلن بدحر خديجة تمرعيهم نيرهم لكن دخان يكون جزء دخان يكون ساعات مقبي خسرحهم كله أبكذا تايقبرو نيرهم رسول عليه الصلاة والسلام ني خديجة أزمالنا خديجة دخان يكون أقول بابتي مس خديجة دنبران خديجة دفلتة نعاثن كيدهم بروح بالأخبار كله بكذا نعاثن كيدهم يعدلوا نيرهم مالتيو يبل شعوء كمزي تكبر نيرا خديجة نيران تتخون كمزي أتكبر نيرا إلو يزارب رسول عليه الصلاة والسلام مالتي هذا same time دماني حفتا نيران خديجة مالتيو أبتي غزي رسول دنبرولو ناتا دمت خسمعون كله نخديجة تتعم دمتا إلهم يزارب نيرهم حفتا سلازخونت نخديجة تتعم دمتا إلهم دقوت يوم بتصبق يقبلوا نيرهم فتصيمهم نخديجة أي رسعوان سقع لاستي لايف ناتهم مالتي سقع دموتو نخديجة خي رسعو ميتهم أبز جزيزي خديجة عائشة انتي تبل نيرة ما غيرت على امرأة أكثر من خديجة وهي ميتة يعني أنا كاتبل قنئي دقن دنبركو ካብ ዝኹለን ደቂ ኣንስትዮ ትዝኸፍአ ቅንኢ ድነበረኒ ካብ ከድጃ ይቐንእ ነይረ ምክንያቱ ወሓታሳ ሞይታን ኮላ ትብል ምክንያቱ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ብዙሕ ግዜ ስለ ዝዝክርዋ ስለ ዝፈትውዋ ድነበሩ طبعا عائشة ንእሽተይ ነይራ ፅብቕቲ ነይራ ወረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ድማኒ ብጣዕሚ ይፈትውዋ ነይሮም مع كل دا ትብል عائشة ولا حد سب يلن أبتي ناتي فقري مس رسول عليه الصلاة والسلام فقرهم دنبرني قبل علي ولا حد سب شير دقبراي نبرن بجكا عائشة من خديجة طريقة مسايت ودادر دنبرت نزخل فقرهم نعيد فتون دنبارو خديجة تقاسمن نيرا حتى مويتان كلها كمان تبل سلازي انتي تبل بتعمي أيورا نيراني رسول عليه الصلاة والسلام زعب خديجة خزارة بخلو حتى حدا معلتي رسول عليه الصلاة والسلام بخديجة يزارب نيرم بمحر مغنائي حريقي انتين رسول عليه الصلاة والسلام اليوم وما تذكر من عجوز شمتاء حمراء شدقين إلى تزاريبه كأنها انتهت بلالا مالتيو أنا أحلى منها فقال لا والله رسول عليه الصلاة والسلام غضب منها يعني حريق مالتيو انتهي لهم شعو لا والله ما أبدلني الله خيرا منها يعني ربنا سبحانه وتعالى سي كاب أدا حيش أي هبنن بجنزبا جرا خدحجزن أتيا تكيسب حرمونين كلو وصدقتني إذ كذبني الناس أبز زي زماني السا مجمري أمينات اللي بزحات سبات حسونين كلو وآمنت بي وآمنت بي إذ كفر بي الناس يعني سأمنتني يوم قالوا سبات خفروا خلو بأي ورزقني الله منها ولد ولم أرزق من غيرها وأبزق زيز ما أولاد كاني ربي كاب آهبني كاب قالوا ديهبني دحريزي رسول عليه الصلاة والسلام كمزي مسبولوني تزاريبي أي فلتن أنا بخديجة بالمالتي وعائشة دحري دماني ستوري ناي صفية دما كلها نفولتو رسول عليه الصلاة والسلام مثلا نستوم كوفينهم كله بزعبة صفية صبو كزارب مسرع أخوهم دماني قنيئة بالمني هم تبلدلا عائشة مالتي قنيئة فحسبك من صفية إنها
تبل مالتي إنها قصيرة حتى تا قصيرة تبها الزربة خماني أيو تساعتان تايد أني بيدا جيرا إشارة هبا مالتي حد صارن ديا إلاتهم نرسول عليه الصلاة والسلام مالتي سلازي أبز جزيزي رسول فقال لقد قلت كلمة لو ألقيت في بحر لمزجته إلى مليسو ملعا زي زربا زي أزبلك يا عائشة أب بحري تدربيا نيران تتقون نت بحرسي مبالشوتو نيرا بولوت مقبرتو نيرا إلهم تزاريبو مع إنه تزربا زبالوتو سفيا من عائشة بزعبا سفيا كومبليت سنتنس كمان أينبرن حتصاريا إلى كمان يبقى كمان أي تزاربت انتايدا بإشارة إيرا تزاريباتهم جن رسول عليه الصلاة والسلام دس هاي بلومن سلازي إزقاب بزي غيراني روا مالتي عائشة رضي الله عنها زي ترينا حجي وفاءنا رسول عليه الصلاة والسلام مش أبكنمي عن استوم ديكوني بدحري موت ناي خديجة سقع كندي وفي نيروم حتى مس موتت سقع كندي وفي نيروم مالتيو وسقع كندي عائشة يفتوا نيروم بزح صبو زرباتات يزاربوا لا نيروم مالتيو أما حجي بل اتيوم أبزي جزينا مالتيو اتوم أزواج بزعبا دقي أنستيو بزعبا أنستم دزاربو بحماق منقدي دوسفون ويكا أب جروب people انداشاي خويدم بزعبا أنستم دزاربو سبيتي كمزي تبل سبيتي كمز تكبر سبيتي كمزي تأبايا سبيتي كمزي الصراحة إلهم بحماق دزاربو أبز جزيزي ألو مالتيو دحراي كين تايبل أو بخابا خالق سبيت نيرة نتخون تا سبيت زي أكوا مخابلة هنلا تعيبات هنلا إلهم دزاربو بزحات سبات اللو خمو خون يبولون إلو نايلوم معلتي حلقة أبزيها نختمعينا بزترفي إتن دمز عزلوان وطاتات I think 4 جيرنا لنا السن 10 تانينا أنقصلانينا بمز زلو إن شاء الله وجزاكم الله خير والحمد لله رب العالمين بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين وإن شاء الله سقعب بتمثل من الرخب بسلام كنيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم عبد الرحمن حسن